Do you feel لو حركة صغيرة ما بتحسوا بشيء من جوا؟ Isn't it something that في شيء بيحركك من هون خولة؟ ايه طبعا. اكيد انه هيدا الهون لازم تستعمليه، هيدا اللي بيطلع من هون. لو غلط مثلا I haven't، I'm just listening، عم اتسمع وعم اعمل حركة بتطلع معي، مرات بتزبط مرات لا، بس it's what you feel. okay، مثلا اذا اغنية عندكم اياها بال prime، في مطرح music وفي بس مطرح فيكم تعملوا impulse او تطليعه وحده او one look، it gives so much. عم تفهموا علي؟ عم تفهمي علي؟ شو؟ ها؟ ما بعرف، هيك بحس انه كل شيء عم تعمليه من جواتك بيطلع. اكيد من جواتي بيطلع، من وين بده يجي اذا مش من جوا؟ من الحيطان؟ لا يعني ما كنت بعرف انه رقص بس هيك يعني. عشان هي بتعشق الرقص. Let's go. لا مش لانه انا، لانه art، You feel something. dance، music، song، painting، it's all from inside. Everything's from inside, nothing's from outside. وقت يكون من برا بيكون artificiel. Let's try it again. Just that, just that. Once or twice.